وبس الزلم كضت مناحرها، حتى خيولهم عضت حوافرها. الله. مو بس الزلم كضت مناحرها، حتى خيولهم عضت حوافرها. منعتها وعرفت استاد بالبنيان، من شفت الجثث قاعد يسطرها. الله. هاي وداعتك غير اللي يشمرها. اتحداك تلقى زيادة بالميزان، الجثة اللي بالحرب عباس شاطرها. الخندق علي مديد عبر جيش، والعباس ذاك الصوب عبرها. بالخندق علي مديد عبر جيش، والعباس ذاك الصوب عبرها. سبع القنطرة بتسميته مو بس هاي، لزمها وماكو أي مخلوق يعبرها. سبع القنطرة هذا السبب معروف، الزلم والخيل شف عباس قنطرها. صارت بالعكس يتشمتن النسوان على جابت ولد تضحك عواجرها. صارت بالعكس يتشمتن النسوان على جابت ولد تضحك عواجرها. سهم راس المثلث هجم جيش زياد، ومهندس بالخطط لازم يكسرها. نعم. قطع راس المثلث والسهم والجيش رد لرماحه معرق بدوره. الله. قطع راس المثلث والسهم والجيش ورد لرماحه معرق بدورها. الزلم حيطان صكت كأنها سور الصين. الله. وجر السيف هدمها ويفطرها. نعم. ياهو اللي يكتب العباس لازم يكون مراجل يترس الدنيا ودفاترها. اي والله. مو يكتب رخاوة وورد مشتبهين مثل صيحة حرب ويصيح شاعرها. نعم. لا أرهب الموت إذا الموت رقى، حتى أوارى في المصاليت لقى، نفسي سبط المصطفى الطهر وقى، ها أنا العباس أغدو بالسقى، غير محدد العباس يركبها، الماشي اللي عرحيها طيح ركبها. الله. كل احنا خرج سبحة علي الكرار، بس عباس وحده كان كهرباء، بمكان الخاتم الصلى علي وانطاه شذرة وصاحية وشف الله اللي يصبها، لبدوا بالحوافر من نجا الخيال. الله. هيك المعركة العباس لو طبها. الله. لبدوا بالحوافر من نجا الخيال. والله. هيك المعركة العباس لو طبها. رسموا عن نهر خطة اللي يفوت يموت، وجا العباس هيك برجله خربها.